السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام في فيديو جديد كيتعلق بنماذج ديال لي زانتروداكسيون ديال برودكسيون اكريت ارغيومونطاتيف للسنة اولى بكالوريا، سواء تخصص علمي او لا ادبي. اذا في بداية هذا الفيديو كنتمنى اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش تشجعونا وباش نحاولوا ما امكن نوصلوا لواحد الفئة ونبسطوا لهم الامور باش ان شاء الله يدوزوا الامتحان الجهوي على احسن ما يرام. اذا فيما يخص لا برودكسيون كريت كنعرفوا بلي ان عدد النقاط اللي كتعطاها هي تقريبا 10 نقاط، يعني النصف ديال النقاط كتوجه للبرودكسيون كريت. والاشكاليه اللي كيوجدوها التلاميذ وهو كيفاش غادي نكتب واحد البرودكسيون كريت. من خلال هذه السلسله ديال لي فيديو ان شاء الله اللي غادي نقدم لكم، غادي نحاول ما امكن نبينوا للتلاميذ ان لا برودكسيون كريت اسهل من هذيك الكومبريونسيون يقدر التلميذ يبدا بها. اذا غادي نبداو على بركه الله واحد السلسله ديال لي فيديو. الفيديو ديال اليوم غادي يكون خاص بلي زانتروداكسيون دان تكست ارغيومونطاتيف. اذا كمقترح، اذا اليوم غادي نعطيكم 4 ديال لي زانتروداكسيون فالابل بالنسبه لبريسك تو لي سوجي. غادي نعطي ليكزامبل مهم بالنسبه للتلاميذ. علاش كنحاولوا ما امكن نعطيو هاد النماذج ديال لي زانتروداكسيون؟ كاين واحد الفئه ديال التلاميذ ما يعني احسن حاجه انهم يكتبوا بهاد لي كانفا احسن من انهم يعطيو الورقه خاويه. وبالنسبه اللي ديجا عندهم واحد الفوكابيلير يعني كيساعدهم حتى باش انهم يعرفوا الطريقه باش كان تكتب لا برودكسيون كريت، وعلى حساب لي بلان من كيفاش كنكتب سواء لانتروداكسيون سواء ديفلوبمون من البلان، سواء بلان سامبل ولا كونسيسيف ولا بلان اناليتيك ولا ديالكتيك. ان شاء الله هاد لي بلان غادي نحاولوا نشرحوهم في لي فيديو اللي جايين. اليوم بالنسبه للفيديو ديال اليوم فقط انا خصصته فقط باش نعطيكم بعض المقدمات ديال التكست ارغيومونطاتيف. اذا على بركه الله، اذا الحاله الاولى هي اذا كنبداو بالسوجي، سواء مثلا ناخذ لا فيولونس ولا ناخذ مثلا لا بوليغامي ولا مثلا لا سوليتيد ولا بزاف ديال لي سوجي اللي هاد لانتروداكسيون valable باش اننا نستعملوها. Et l'un des sujets débattés depuis autant par multiples penseurs, chercheurs, intellectuels. Son importance reste présente dans la vie, quelles que soient les différences d'opinion et d'opposition, ce qui nous donne le droit de s'interroger sur la problématique concernant le نقدر نكتب غير السوجي في واحد من هذوك لي بارونتيز والاخر من نخليه خاوي. اذا نشرح لكم باللغه العربيه اشنو كنعنيو بها. اذا مثلا خدينا مثال ديال العنف هو من بين المواضيع الاكثر اثاره للنقاش من طرف العديد من المفكرين والباحثين والمثقفين. اهميته تبقى دائما حاضره في الحياه كيفما كان اختلاف الاراء والمواقف، مما يعطينا الحق للتساؤل حول اشكاليه المرتبطه مثلا بالعنف. لاحظوا معايا، خليت جوج ديال الفراغات، الاول بديتو بالسوجي اللي هو لا فيولونس والاخر كتبت فيه نفس الكلمه باش انا بديت. كاين اللي غادي يجي في لي دو بارونتيز الاخرين، واحد غادي يدير فيه مثلا ce qui nous donne le droit de s'interroger sur la problématique concernant les influences de la violence، مما يعطينا الحق للتساؤل حول إشكالية المرتبطة بتأثيرات العنف. إذا تما أنا درت دو بارونتيز، يعني اللي كان عنده شويه الفوكابيلير يقدر انه يعمر الفراغ الاول، هي اللي يدير في الثاني الكلمه ديال السوجي مزيان. اللي ما قدرش انه يحاول يكون هذيك لا فراز يمشي مباشره يدير كونسيرنون ويكتب سوجي للموضوع الاول. اذا غادي نعاود نشرحها المره الثانيه. اذا مثلا موضوع مثلا تعدد الزوجات هو من بين المواضيع الاكثر اثاره للنقاش من طرف العديد من المفكرين والباحثين والمثقفين
أهميته تبقى دائما حاضرة في المجتمع، كيفما كان اختلاف الآراء والمواقف يعطينا الحق للتساؤل حول الإشكالية المرتبطة مثلا بتعدد الزوجات. نقدر هذا يعني حتى هاد لانتروديكسيون جو فالابل باش نخدموها في لو سوجي من هذا النوع. نمشيو للسوجي الثاني. بالنسبة للإكزامبل الثاني اللي ممكن يكون كالانتروديكسيون، le thème de la violence occupe complètement l'esprit de plusieurs personnes. Les opinions diffèrent d'une personne à l'autre et le conflit entre les idées persiste toujours. Alors, quelle attitude doit-on prendre à l'égard de la violence؟ إذا مثلا موضوع أو العنف يشغل تماما تفكير العديد من الأشخاص، والآراء تختلف من شخص إلى آخر، والصراع مع الأفكار تبقى دائما واردة أو لا متواجدة. إذا ما هو التصرف الذي يمكن اتخاذه فيما يخص الموضوع مثلا لا فيولونس؟ إذا لاحظوا هاد الانتروديكسيون يعني كنقولوا بلي هي موجوده، هاد الانتروديكسيون موجوده، ما غاديش نزيد عليها شي حاجه صوف انني غادي نكتب في دوك الفراغات نص اللي هو السوجي، داك السوجي اللي الموضوع اللي هما عاطيني باش نكتب عليه، اللي كنخرجوا من ديك لا كونسيني خاصنا نقراوها بزاف ديال المرات باش ما نطيحش في لوكا ديال اور سوجي. L'exemple de les introductions. Récemment, le sujet de la violence a occupé une place très importante dans la vie quotidienne de l'homme. إذا مؤخرا موضوع مثلا العنف يشغل مكانة مهمة في حياة اليومية للإنسان. Ainsi, les penseurs l'étudiant de différents angles. لهذا المفكرين يدرسونه من مختلف الزوايا. En tant qu'élève, je me trouve en plein droit d'étaler un développement de la problématique. وأنا كطالب أو كتلميذ أجد نفسي مؤهلا لتحليل إشكاليات مثلا العنف. اذا كنكون ساليت هاد الديفلوبمون، خديت لي نوت ديال اللي كتعطى لانتروديكسيون، ما درت حتى شي مجهود صوف انني عمرت دوك جوج ديال الفراغات لو سوجي اللي معطيني باش نتكلم عليه. اذا الحاله الرابعه ان شاء الله غادي تكون واحد ليكزامبل من ديال بلان ديالكتيك. اذا كتكون فيه جوج ديال لي زوبينيون. Donc, force est de constater que est très débattu partout dans le monde. Ceci dit, ce sujet partage les opinions en deux catégories. Les uns pensent que, alors que d'autres estiment le contraire. Donc, تما كنحاول نطرح سؤال مثلا بلانفيرسيون دو سوجي، ما نحاولش ندير داك اسكو، نحاول ما امكن اما نديرو لانفيرسيون دو سوجي او لا نديرو مثلا لاكيل دو دو اوبينيون بو طون ديفوندر. اذا نعاود نشرح هاد لانتروديكسيون. Force est de constater que est très débattu partout dans le monde. إذا من الأكيد استنتاج أن موضوع يعني أكثر جدلا في العالم بأسره، وهذا الموضوع يتشاركه آراء من صنفين مختلفين. الصنف الأول يرى أن alors que d'autres، في حين أن الآخرون أو الصنف الآخر يرى العكس. إذا دونك تما كتبقى لنا سميتو لا كيسيون اللي غادي نطرح هي اللي غادي نتطرق ليها في الديفلوبمون. اذا هادو 4 ديال لي زانتروديكسيون فالابل بريسك ديال لكل سوجي اللي ممكن يتعطانا في سميتو في ليكزامان ريجيونال ان شاء الله اللي هو على الابواب. اذا الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ما تبخلوش علينا بلي لايك وتشجيعات باش اننا نحاولوا نزيدوا نشروا من لي فيديو باش تعم الفائده. وشكرا.